بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من سلسلة دروس لغة البرمجة جافا. اليوم إن شاء الله غنديرو لو تري دان طابلو، يعني لي فالور دان طابلو يكونوا ما مرتبينش ونرتبوهم من الأصغر للأكبر، هذا كيتسمى لو تري. ولي زالغوريثم ديال التري راهم كثارين، وكل واحد والامتيازات ديالو ولي ديفو ديالو. وانا غنبدا بواحد من لي تري لي بلو سامبل هو اللي كيتسمى لو تري ابول. انا درت هنا دي كومونتير باش نوضح لي زيتاب ديال الكرياسيون ديال البروغرام ديالنا. اول حاجه لي فاريابل غنحطهم هنايا، لي فاريابل غنستعمل في البروغرام. ثاني حاجه غنعمر لو طابلو دون فاسون الياتوار. قلنا دون فاسون الياتوار الا ما غنستعملوش دابا السكانر، ماشي حنا نبقاو ندخلو لي فالور ديال الطابلو كما كنا كنديرو. دابا غيتعمر الطابلو دون فاسون الياتوار بصفه عشوائيه باستعمال كلاس راندوم اللي تعلمنا في الفيديوهات اللي دازو. من بعد نافيشي لي فالور ديال الطابلو، من بعد ندير لو تري ديال الطابلو ونعاود نافيشي مره اخرى، يعني نرتب لي فالور ونعاود نافيشيهم، يعني تافيشيه قبل ما يترتبوا وتافيشيه من بعد ما ترتبهم. اذا نبداو بسم الله. اول حاجه لي فاريابل اللي غنحتاجو، غنبقى كل ما نحتاج من فاريابل نطلع نديرها هنايا. اذا اول فاريابل غنحتاجو هي الطابلو. اذا غندير بريفايت انت طاب وندير ليه لينيسياليزاسيون ديالو في الكونستركتور. دونك غندير كونترول اسباس باش نجينيري الكونستركتور، ها هو تجينيري لتحت. دونك غنطلعو لفوق وندير هنا طاب ايكالا نيو انت ونعطيه في الاول 10 ديال لي فالور. نجي دابا للرومبليساج ديال الطابلو، فغنكريو اون ميثود اللي غتعمر ليا الطابلو. بيبليك فويد نسميها رومبلير، هادي هي الميثود اللي مكلفه تعمر طابلو. وكيفاش كنعمرو ان طابلو؟ باستعمال لا بوكل فور. دونك فور انت اي ايكال 0 بوين اي انفيريور ا طاب بوين لينت بوين فيرغول اي بلس بلس، وندخل وسط الطابلو. وهنا غنحتاج نعمر لي فالور. دونك غندير طاب اي، يعني كنقول ليه خزن ليا في لاكاز اي انا فالور اللي غندخل لك هنا. وشنو هما قلنا لي فالور اللي غندخل؟ غيكونوا جو تيب الياتوار، فخصني نكريي ان اوبجي دو كلاس راندوم. اذا نجي لفوق وندير بريفايت راندوم ونسمي لوبجي راند ونينيسياليزيه حتى هو في الكونستركتور. اول حاجه نامبورتي لا كلاس راندوم، غيتامبورطا الفوق. ونجي وسط الكونستركتور وندير لوبجي راند ايكالا نيو راندوم. ونجي دابا نستعمل هاد لوبجي راندوم اللي كرييت. دونك راند بوين نيكست انت، غنستعملها ميثود نيكست انت اللي هضرنا عليها بليزيور فوا في الفيديوهات اللي دازو. الوغ وبغيت انا نستعمل لا ميثود نيكست انت اللي بالبارامتر باش ما يعطينيش دي فالور كبار. بغيت انا لي فالور يكونوا محدودين. دونك غندير حتى لحد 100، لي فالور يكونوا حتى لحد 100، من صفر حتى لحد 100، وال100 راه ما داخلش. اذا من صفر حتى 99 هادشي ديجا هضرنا فيه. اذا دابا راه عملنا الطابلو ديالنا، ندوزو للمرحله ديال لافيشاج. انت عمرتي خصك تافيشي، غتستعمل اون اوتر ميثود. دونك بيبليك فويد نسميوها افيشي، وغنستعمل اون بوكل فور عاوتاني. بلاص ما نكتبها غنكوبي هادي باش نافيشي لي فالور. خصني ندور على لي فالور ديال الطابلو. اذا فيما كنبغيو ندورو في وسط الطابلو كنستعمل لا بوكل فور. وغندير سيستيم بوين اوت بوين برينت، غنستعمل لي برينت دابا ما بغيتوش يهبط للسطر. وشنو بغيتو افيشي؟ لي فالور ديال الطابلو. دونك غندير طاب اي، ولكن الا خليتو هكا غيدير لي واحد الاشكال، انه غيدير لي افيشي لا فالور الاولى ويجي يلصق لها لا فالور الثانيه. انا بغيت واحد شويه د لاسباس ما بيناتهم، فغندير نكونكاتيني، ندير بلس وندير لي غيومي وندير واحد 3 ديال لي سباس يافيشي لا فالور ويدير 3 ديال لي سباس عاد يافيشي لوطخ فالور. اذا هكذا عمرنا الطابلو وافيشيناه. فكتلاحظوا عندي دو كلاس هنايا، كلاس طابلو ولا كلاس مين اللي فيها لا ميثود مين. الا خدمت دابا البروغرام ديالي ما غيدير ليا والو. هانتوما كتلاحظوا هو خدمتو هو دار ليا بيلد سكسسفل، يعني راه البروغرام ديالنا ما فيه حتى ايرور، ولكن لا ميثود مين ما فيها حتى شي حاجه فما غيدير والو. اذا خصني نكري ان اوبجي مع هاد كلاس طابلو في لا ميثود مين وبيه باش نخدم. اذا غنكري لوبجي نسمي طابلو ونسمي لوبجي تي ايكالا نيو طابلو. نستعمل الكونستركتور باش نكري لوبجي ديالي. اذا حنا كرينا ان اوبجي تي. دابا ندير تي لوبجي وندير بوين باش نعيط للميثود اللي كرييت. فاول حاجه رومبلير. اذا ها انت عمرتي ليا طابلو باستعمال لوبجي تي، عمرتي ليا ان طابلو فيه 10 ديال لي فالور.
بغيتو يتافيشا فغندير تي ونعيط على الميثود افيشي. اذا دابا راه غيعمر الطابلو ويافيشيه ليا. نخدمو البروغرام هانتوما كتلاحظوا ها هو راه عمرو ب10 ديال لي فالور الياتوار منطلقين من 1 حتى او من ملي قلنا من 0 حتى ل 100 و100 ما داخلاش. هما هادو اللي كاينين هنايا مزيان. دابا نمشيو نديرو الغرض من هذا الفيديو وهو انني ندير ليه لو تري. غنجي هنا وغنكري اون اوتر ميثود public void trier. وهنا بغيتو يبقى يتريي ما حد لي فالور مازال ما مرتبينش. اذا كاينه اون كونديسيون عاوتاني ولكن بغيتو يبقى يكرر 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 ما حد واحد الكونديسيون ما متحققاش فخصني نستعمل اون بوكل. الوغ لا بوكل اللي غنستعمل هي لا بوكل وايل وغنحتاج اون اوتر فاريابل. الوغ غنكري هنا اون فاريابل دو تيب بوليان. دابا نوضح من بعد تنسالي هاد لا ميثود تري ونوضح بالضبط لان الا بغيت نشرحها دابا ما غتفهموا والو. دونك غنكري اون ميثود اون فاريابل دو تيب بوليان ونسميها سورتير. غاد من هنا هو انني نخرج من لا بوكل ونجي هنايا وندير وايل سورتير ايكالا ترو وندخل لداخل ونقول سورتير ايكالا فولس بوان فيرغول. ودابا غيدور وسط الطابلو فغنستعمل لا بوكل الفوق عاوتاني int i égale 0 point virgule i inférieur à table point lent et plus وندخل وسط الطابلو. و امتى بغيتو يرتب ليا كيفاش وكيفاش بغيتو يرتب ليا لي فالور. شنو هو لو تريابول دابا. دونك كنجي لهاد لي فالور مثلا ها هما نشرحو بهاد لي فالور 88 راه اكبر من 57. اذا واش هاد لي دو فالور مرتبين قلنا حنا خصنا نبداو من الصغير للكبير. اذا هاد لي دو فالور ما مرتبينش فشنو غيدير غيقارن 88 مع 57 لقى 88 كبر من 57 ايشونجي لي بلاص ديال لي دو فالور. اذا قلنا اذا لقى هذا كبر من هذا اذا كاينه اون كونديسيون فغنجي ندير اف ولا فالور الاولى هي طاب اي يعني لا فالور اللي كاينه في لاكاز اي. الا لقاها كبر من لا فالور اللي كاينه في اين كاز في لاكاز اللي من موراها اللي هي اي بلس 1. الا لقى كونديسيون متحققه شنو يدير قلنا ايشونجيهم. الو هنا غندير واحد 3 لين بهم باش كنبدلوا لي فالور اللي كاينين في دو فاريابل. الا بغيت مثلا فاريابل ا فيها 3 و بي فيها 4 وبغيت نيشونجي ا يولي فيها 4 و بي يولي فيها 3 بلاصه 4. فكاين اللي غيقول لي نجي ندير ا ايكالا بي وندير بي ايكالا ا وهكذا حنا ايشونجينا لي فالور. لا هذا خطا. علاش؟ لان اون فوا كدير ا ايكالا بي يعني شنو معناه يعني شديتي لا فالور اللي كاينه في بي وخزنتيها في ا ياك. فمن بعد هاد لا لين هادي شنو ولا عندي في شنو بقى عندي في لا فالور بي بقى عندي فيها 4 ياك. اذا بي غيبقى فيها 4 زيد. وشنو ولا عندي في لا فاريابل ا قلنا شدينا لا فالور اللي كاينه في بي حطيناها في ا يعني بي كان فيها 4 حتى ا غيولي فيها 4. اذا ا ايتيكالا 4. جيتي هنا شنو قلتي ليه؟ قلتي ليه هو دابا لا فالور اللي كاينه في ا حطها ليا في لا فاريابل بي. هو لا فالور اللي كاينه في ا شنو هي؟ راه هي 4 ما بقاتش فيها 3. اذا غيجيب بي ويحط لك فيها 4. اذا لي دو فاريابل ولا فيهم 4 وما درناش لي شونج. اذا ما خداماش هاد لا ميثود هادي فشنو هو الحل؟ الحل كنستعملو اون فاريابل طومبورير. دونك كنجي الفوق ونكري اون فاريابل طومبورير دو تيب انت. دونك بريفايت انت ونسميها تامب. نجي دابا هنا ونخزن وحده من لي فالور في هاد لا فاريابل طومبورير فندير تامب ايكالا ونخزن فيها طاب اي باغ اكزومبل. يعني كنقول ليه هاد لا فالور 88 خزنها ليا في هاد لا فاريابل طومبورير مزيان. نجي من بعد طاب اي يعني لا كاز اي شنو نخزن فيها لا فالور اللي كاينه في لوطخ كاز اللي هي طاب اي بلس 1. ايوا وهاد لا كاز اي بلس 1 خصني نخزن فيها لا فالور اللي كانت في اي. وفين خزنا هاد لا فالور هادي راه كان راه هي اش حطيناها في تام. اذا غنجي ندير طاب اي بلس 1 ونحط فيها لا فاريابل
temporaire. الوغ هاد ليشونج راه فايت فيه واحد الفيديو اللي ما فهموش منا مزيان يحاول يرجع داك الفيديو، راه تما شرحتو اون ديتاي، حتى انا شرحتو اون ديتاي، غير اللي باقي عنده شي لبس فيه يحاول يرجع داك الفيديو باش يفهم كيفاش كنبدلوا لي فالور اللي كاينين في جوج ديال لي فاريابل مزيان. الوغ هنا قبل ما نخرج غندير سورتير ايكالا ترو. اذا دابا راه دار ليا لو تري، غير باقي عندي واحد الاشكال ونجيو نوضحوه هنايا قبل ما نخدم البروغرام، ولا نخدموا البروغرام باش يبان لكم الاشكال. نجي هنايا وغندير تي بوين تريي ونافيشي. دابا راه تريا البروغرام ولكن زعما خصو افيشيه لي عاوتاني من بعد ما دار ليه لو تري. اذا تي بوين افيشي. نخدم بروغرام. واش كتلاحظوا بدا اول حاجه راه لصق ليا الطابلو مع الطابلو الاخر، فما كيبانش ليا شكون فين هي لا ديفيرونس ما بين لي دو طابلو. فاش قبل ما نافيشي هنا نهبط للسطر، فغندير سيستيم بوين اوت بوين برينت الان. غيهبط للسطر دابا. ها هو الطابلو قبل ما يدير ليه لو تري، ها هو الطابلو من بعد ما دار ليه لو تري، وما دار ليه لا تري لا والو كيما كتلاحظوا، خلى له طابلو كيما هو. علاش دار هكا؟ نرجعوا لاكلاس طابلو ديالنا باش تشوفوا فين هو الاشكال. غيلقى لابيل ديال لا ميثود تري هنا، فغيجي يقلب عليها هنا، غيدخل غيجي غيلقى هاد الكونديسيون هادي وايل سورتير ايكالا ترو، غيجي يقلب في هاد لا فاريابل سورتير. فين كريناها؟ حنا كريناها الفوق. اش فيها؟ ما فيها والو. كتلاحظوا ما درناش ليها لينيسياليزاسيون. اذا شنو فيها نورمالمون؟ عقلوا معايا، اون فاريابل بوليان الا كرييتيها وما درتيش ليها لينيسياليزاسيون اوتوماتيكمون راه كتاخذ فولس. اذا سورتير فيها فولس. كيجي هنايا كيلقى امتى تدخل للبوكل الا كان سورتير فيها ترو. واش سورتير فيها ترو؟ الا اذا ما غيدخلش للبوكل، اذا ما غايكزيكوتيش الكود كامل، اذا ما داش لينا لو تري. هنا فين كاين الاشكال. اذا باش نحلوا هذا الاشكال غنجي هنايا وسط الكونستركتور وندير سورتير ايكالا ترو باش نبزز عليه يدخل المره الاولى. اون فوا تكريي لوبجي، اون فوا تكريي لوبجي تي هنا، راه هاد لا فاريابل سورتير كيولي فيها ترو. فكيجي يلقى لابيل على لا ميثود تريي، كيجي يقلب عليها هنا. واش الكونديسيون دابا متحققه؟ نعم. اذا كيدخل وسط لا بوكل. اذا الاشكال ديال انه ما كيدخلش وسط لا بوكل ها هو تخلصنا منه. هنا باقي عندي واحد الاشكال اخر. الا خدمنا البروغرام ديالنا دابا غيعطينا واحد ليغور. نخدم البروغرام باش تشوفوا ليغور. جا هاهي array index out of bound exception. هاد ليكسيبسيون عقلوا عليها. هاد ليغور هادي هي اكثر ايغور غتعاود معاك ما حدك كتخدم في لي طابلو. هاد ليغور كرفصاتني في الاول، كانت ديما تخرج لي عقلي كنقلب فين تجاوزت الحدود. الوغ اندكس اوت اوف باوند اكسبشن يعني كيقول لك اسيدي راك تجاوزتي الحدود ديال الطابلو. ونجيو نقلبوا فين تجاوزت انا الحدود ديال الطابلو. نجي نقلب في لا ميثود تري، لان هنا هادشي كنا كنخدموا به والبروغرام ديالنا كان كيخدم نورمال. راه افيشينا عملنا الطابلو افيشينا وما دار لي حتى اشكال. اذا الاشكال غيكون في هاد لا ميثود تري. ها الاشكال فين كاين؟ هنايا في لا بوكل فور كيبدا من الزيرو. اخر فالور كياخذها شنو هي 9، لان كندوز على الطابلو كامل وقلنا الطابلو كتبدا من الزيرو كتسالي ب9. اذا اخر فالور كياخذها اي هي 9. هاكا وتخيلوا معايا اي فيها 9. ندخل لهاد الكونديسيون. اش كتقول لي هنا؟ كتقول لي طاب 9 سوبيريور ا طاب 10. يعني لا فالور اللي كاينه في لاكاز 9 كبر من لا فالور اللي كاينه في لاكاز 10. كيجي يقول لك احبس هيا فين كاز 10. ياك انت عندك 10 ديال لي فالور. اذا غتبدا من الزيرو توصل 9، يعني اقصى قيمه غيوصل ليها اي خصها تكون هي 9، وانت داير لي هنا اي بلس ان هي 10. اذا واش كاينه اون كاز في الطابلو طاب 10؟ الا ما كايناش. فهادشي اش كيقول لك راك تجاوزتي الحدود. كيفاش نحلوا هذا الاشكال؟ نقص هنا 1 باش تقول يا سيدي وصل هاد المره حتى ل 8. يعني هنا غيوصل غير حتى ل 8. غيجي يدخل لداخل غيلقى طاب 8 سوبيريور طاب 9. كاين شي اشكال هنا؟ لا ما كاينش اشكال، لان اخر فالور في الطابلو هي 9. اخر كاز في الطابلو هي 9، لان بادين من الزيرو. ديما كنكرر هذه المساله. اذا الا خدمت دابا بروغرام مسائل غتكون هي هذيك. هذا لاحظوا معايا، ها هو الطابلو هنا ما كتبش
لاحظوا معايا لتحت ها هو رتبوا 24 29 46 46 54 60 61 81 94 99. اذا المسائل راه هي هذيك. الوغ نعاود نشرح دابا باختصار باش اللي مازال ما فهمش شي حاجه يفهمها. الوغ اول مرحله هي لا كرياسيون ديال لي فاريابل اللي غنحتاجو. دونك غنحتاجو الطابلو اللي غندير ليه لو تري، غنحتاجو كلاس راندوم لان لي فالور غيتختاروا بطريقه عشوائيه، وغنحتاج اون فاريابل سورتير باش يبقى يدور ليا وسط هاد البوكل ما حد كاين شي فالور خصهم يتيشونجيو، ما حد كاين ما حد لو طابلو مازال ما داش ليه دو تري كامل بغيتو يبقى وسط البوكل. هذا هو الغرض ديال هاد لا كونديسيون اللي هنا. اخر فاريابل هي لا فاريابل تامب، وهاد لا فاريابل تامب استعملناها غير باش نديرو لي شونج ما بين هاد لا فالور وهاد لا فالور. الا درتي لي شونج اوتوماتيكمون ولا ما تستعمل تامب راه ما كتصدقش كما وريتكم. اذا ضروري ما تخزن وحده من لي فالور في اون فاريابل طومبورير. مزيان. الوغ المرحله الاولى استعمال ديال الطابلو، لو رومبليساج ديال الطابلو، هاد المساله واضحه ديجا شرحناها. لافيشاج ديال الطابلو لا ميم شوز. دابا لو تري فكنقول ليه ما حد هاد الكونديسيون متحققه. وهنا واحد المساله قبل ما نستمروا، وايل سورتير ايكالا ترو، يعني كتقول ليه ما حد سورتير كتساوي ترو. كاينه واحد الاختصار ديالها في الجافا ما تحتاجش دير ايكالا ترو. وايل سورتير هذه اوتوماتيكمون راه كتساوي وايل سورتير ايكالا ترو. هذه في لي فاريابل بوليان يمكن لك ديرها. هاد وايل سورتير راه بحال الا درتي وايل سورتير ايكالا ترو. دونك كتلاحظوا ما عطيني حتى ايرور هنا، ما كاينش اشكال. كنقول ليه وايل سورتير ايكالا ترو، دخل لوسط البوكل وسورتير عطيها فولس مبدئيا ياك، ودخل دور في الطابلو. هاد لا بوكل فوق الغرض منها هو ان ندورو في الطابلو. فاذا لقيتي اون فالور ا غوش كبر من اون فالور ا دغوات خصهم يتيشونجاو ما بيناتهم. فهاد لي تخوا لين الغرض منهم هو ايشونجي لي فالور اللي كاينه في طاب اي مع لا فالور اللي كاينه في طاب اي بلس 1. مزيان. وسورتير كنعطيها ترو. علاش؟ فاش كتقول لي سورتير ايكالا ترو كيخرج من هاد البلوك ديال الاف ويخرج من البلوك ديال الفوق، هو كيخرج من البلوك ديال الفوق ويجي كيلقى هنا النهايه ديال لا بوكل وايل. فقبل ما يخرج منها كيجي يتيستي واش هاد الكونديسيون باقا متحققه. سورتير يعني قلنا هي سورتير ايكالا ترو، وسورتير ما حنا عطيناها ترو في هاد المرحله هادي، اذا باقا الكونديسيون متحققه. غيعاود يدخل وسط لا بوكل، غنعطيه سورتير فولس، يعاود يدخل الطابلو، جا ما لقاش هاد الكونديسيون متحققه. شنو معناه؟ يعني ما بقاتش شي فالور ا دغوات كبر من اون فالور ا غوش، يعني ولا لو طابلو ولا متريي بحال في هاد لوكا. هاد لوكا دابا هاد الطابلو هذا واش هاد لا كونديسيون فيه متحققه؟ لا. علاش؟ الا كانت اي زيرو غيجي تيست زيرو مع الواحد غيلقى هذا صغر من هذا، اذا الكونديسيون ما متحققاش. غيدوز الاي ايكالا واحد غيقارن هذا مع هذا غيلقى هذا صغر من هذا، اذا الكونديسيون عاوتاني ما متحققاش. اذا ما عمره ما غيدخل لهاد البلوك هذا. هاد سورتير ايكالا ترو غيوصل ليها الكود؟ لا ما غيوصلش ليها لان قلنا ما دخلش للبلوك اف. اذا سورتير شحال بقى فيها؟ بقى فيها فولس. مزيان. اذا الطابلو راه متريي وسورتير فيها فولس، غيجي للكونديسيون هنا ما غيلقاهاش متحققه، غيخرج ليا من البوكل وايل ويافيشي ليا. انا كنتمنى البروغرام يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي، والسلام عليكم ورحمه الله.